قال لي اي ابوي راقد في البيت يقول. هاي نقنقة بحرينية. الله يعني قليل بس. قال له مولانا هالمرة تعال اكل عندنا ونقش ببيتك. حلاوة يسمونه ساق وساق. زين. سيد سيد عطى عطى سيد سعيد بعد. سيد يقول له اكل، يقول لا انا ما اتعشى. سليم سلم سرمة ان شاء الله. ما هو مسكين اهله هنا. يعني هو متورط. يا بابا الله ينجيه ان شاء الله يقضي حاجته. حبيبي ورده ورده عيوني. الله من الله من الله هذا رزق رزق. سيد علي بابا سيد علي سيد علي شو حبيت؟ الله وكان خالي اليوم شافونك يقول لك شردت للولد. لا هسه بالليل بالليل اخاف يجي. ايش رايك ايش رايك؟ بالليل اخابره اجيب هذا يجي غصب عليه يبوس ما يجي مصير. وين؟ اكيد ما انا ماكل. زردة غريبة. زردة ولا هردة؟ ما اعرفها. زردة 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 يعني عندنا بالبحرين يعني هوشة. لا لا زردة. وش بالقطيف يا شيخنا؟ ما يعني شنو الزردة؟ اي ما اعرفها. ايش يصير صف بالتمن صح؟ بالتمن بالتمن صح. نسميها هذه محلبية عيش. محلبية عيش. لا غير. بس مو البيض مثلا. هذه اسمها هاي باسم زين العابدين. بس لها حسن عليها حسن الحسن ذاك الشلة. الشلة يا الامام الحسن الشلة الامام كتبوها كتبوها. ولا باسم احنا عندنا زرده يعني هوشي. لا لا يعني عركة. لا زرده هيك الشيء. لا لا زرده هيك الشيء. قال لك زرده يعني مثل البسطه، بسطه لبنانية مبسوط يعني فرحان. بالعراقي بسطه يعني. تعال انتبه لا تطيح ترى.